قلت لنا الارجنتين، ولينا مع اوغندا. الارجنتين طلعات للسوق والجبل وشرطات علينا واحد الملايير، ماشي 10 قل. حنا ماشي انغولا، حنا اسياد القارة على مستوى التصنيف. حنا عندنا واحد رابع ولا سادس ballon d'or في اوروبا، هما ما عندهمش. وهذه غير واحد الشهر ولا 15 يوم خديتو طريحه معنا في الشيلي وربحناكم 2-0. بالتالي حنا ما تفرضوش علينا 4 ولا 5 المليار، عندنا ما نديرو بها. نعطيكم 4 شكون انتم، رغم ان البعض يقول لي غت investir بها وغيجي ميسي وغنربحوها. لا، بغيتي تلعب معنا غنعطيوك ملعب طنجه bijou. بغيتي تلعب معنا وتشرف وتجرب حظك، كون لعبتي معنا في 22 واش كنتي تاكل ال pointe ولا لا، مرحبا. حنا اصلا انا كنت كنقول هما كخيار ما باغينوش، حنا غادي للافريقيه، الخبز الافريقي. اعطيني اوغندا ولا الراس الاخضر ولا اعطيني جيبوتي وما تعطينيش. وفعلا من طلعوا لقينا حيله وسباب وما غنلعبوش معاهم. بالتالي عطيت المعطى ديالي من مصادر موثوقة، وغنسول الركراكي وغنسولوا الجميع وغناكد لكم هذا المعطى، لان البعض تيقول لي قلت لنا الارجنتين ولينا مع اوغندا. اسيدي انا مع اوغندا، اوغندا افضل لي بكثير، وغادي نشوفوها ان شاء الله في ملعب طنجه. واوغندا ما عمرنا ربحنا وبغينا نربحوها، وغير نتخلصوا من هاد العقد ديال الارقام القياسية، والسير الركراكي يلعب لنا الكره، ونشوفوا اللعابه جداد، نشوفوا ديوب ولا مع عمه ولا باعوف، والعودة الرحيمي وأوناحي غيرجع، ونشوفوا spectacle أوناحي مع اللاعب اللي غادي يكون معاه العيناوي، ونشوفوا كيفاش غتكون هذه الوصفة وايكامان، ونشوفوا هاد الوليدات اللي كانوا منفجرين في اوروبا كيفاش غيخرجوا لنا الكره في المراكنه ديال الملاعب اللي هو طنجه. وقبل طنجه راه غادي يكون ملعب مولاي الحسن بحال اللي قال القجع جاهز لاستقبال barrage ديال الكاميرون والغابون، ملعب البريد جاهز لاستقبال نيجيريا والمنتخب ديال الكونغو. هادو اربعة الاطراف، واخا قلبت لكم الماتشات، غادي يكونوا حاضرين في العاصمة نهار 13.